ماذا يحدث إذا خطوت على قشر الموز؟ يقولون أنه إذا خطوت على قشر الموز فسوف تنزلق وتسقط على الأرض وكأنها أرضية من الصابون. ولكن هل هذا صحيح؟ في المحاولة الأولى يستعد جيمي لتحدي الموز. بعد رمي القشرة على الأرض يرشد آدم جيمي نحو الحتمية، ثم يتجه جيمي نحو قشر الموز معصوب العينين. ومن المدهش أن جيمي داس على القشرة الصفراء لكن لم يحدث شيء. لذا قرر آدم إلقاء أكثر من 10 قشور في طريقه لتهدئة كل الشكوك. مرة أخرى يمر جيمي من خلالهم، ولكن بالإضافة إلى الانزلاق الصغير لا يحدث شيء، حتى أنه يمر فوق القشور، ولكن يبدو أنهم لا يريدون إسقاطه. لذا لإنهاء الأمر مرة واحدة وإلى الأبد قاموا بإعداد مكان مناسب، وكان عليهم تقشير ونشر مئات من قشور الموز. الفكرة هي اصطياد بيض المخاريط التي تمر عبر كل قشور الموز. تغادر البيضة مسرعة وهي تركض فوق القشور، ولكن بسبب الأرضية الناعمة وكمية القشور يحدث ما لا مفر منه. في النهاية يقولون إن كل هذا مجرد أسطورة، لأن الشخص لا يسقط دائما،